سيدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عسلام ومرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد في رياكشن جديدة مع سليموس. اليوم باش نعملو رياكشن على قولي زينة ام سي كيلر. نشوفو تراهي باش عاملة انفي عاملة 293,000 يا البحبيب يا البحبيب يا البحبيب. برشا بيت ربي الغناية يلا بنا يلا listen to the music baby. Kella MC Colombia aka Colombia aka Colombia ya Colombia انت لو كان دموعك نزلوا سهل حبي ما تبكيش عاد. لحظة نكبتيك انت اخوي اش قلت بالضبط واش تحكي لو كان دموعك نزلوا سهل حبي ما تبكيش عاد ولدك في البحر مات. في بلادي خلاص لا حجم لا حياة. لو كان دموعك نزلوا سهل حبي ما تبكيش عاد ولدك في البحر مات. لنا في بلادي خلاص لا حجم لا حياة. نبي جناح ندير وبيه نطير فوق صاحبي مرة تطير بيه لوطة هاي سالي عني بي وواحدة واحدة. ولدك مخنوق يسف في تراب يمشي عالشوك عالشوك لا انسانية لا حقوق يبرف العروق يا نحرق يا نعيش محروق شباب في عمر يا نحرق يا نعيش محروق. اوه يا منت يا حنان يا معلم صديقي حرقة الحرقة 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 يا الحرقة يا ميلانو. الوردة خطفتي الوردة انتفتي واللي جي يكدب ويفتي والهملي في عيني ما شفتي تمشي وتتلفتي خناس ضربك لين مني. شعر مفيد باين في عنده حضور قدام الكاميرا ما هوش عادي سيد. الحضور متاع حضور كبير برشا محلاه رفتك الحسا يدخل القلب ديراكت. الكلمات مزيانة والكلمات راكبة على انستريم وعلى الموسيقى. قرفتي قضيتي شفتي ان شاء الله زين اسمي عرفتي نقطة يا حروب فيها بتموت لان البرة مش مرغوب دي كيف بتفوت في النازل ما فيش ركوب تشقوا الحدود يا نصبر صبر ريوب يا نعيش في بلادي هود. اسمع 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 دي مقواها صاحبي اسمع وقولي رايك انت. تشقوا الحدود يا نصبر صبر ريوب يا نعيش في بلادي هود. لو كان دموعك نزلوا سهل حبي ما تبكيش عاد ولدك في البحر مات. لنا في بلادي خلاص لا حجم لا حياة. لو كان دموعك نزلوا لكن دموعك يا لميمة نزلوا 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 على الحرقة نزلوا سهل حبي ما تبكيش عاد ولدك مصور فيها. وين مصور الكليب؟ ليبيا بنغازي وين بالضبط؟ في ليبيا في البحر مات. لنا في بلادي خلاص لا حشمة لا حياة. ايدك مدي قوة فينا شدي تتفنت ودي تريس تموت دوري وعدي. واسمع هذه واسمع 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 المقطع اللي قاله تو تو تو. ايدك مدي قوة فينا شدي تتفنت ودي تريس تموت دوري وعدي دوري وعدي. انت رفس ما كان بودي طرد بالعكس ما واقف تشلط في يدي جاي عالغلابة اعطيني اجابة صادقة وما كش كدابة. اسمع
اسمع اسمع اسمع محليه الكلمات كيفاش راكبه على بعضها. اسمع صاحبي غلابة اعطيني اجابة صادقة ومعكس مواقف تشلط اسمع كانو بودي طرد بالعكس مواقف تشلط في يدي جاية عالغلابة اعطيني اجابة صادقة ومكش كدابة وانا في نيابة من اللي شهد وقال الحق فرد كاتيتي بننطق من العلق شهدت علي الكتابة مش مصدق شهدت علي الكتابة فكر فمي في الضيق تلمي ويوم علق تبان حيوطك ما شفتيش لدمعة امي ما شفتيش لدمعة امي يا حليلي ملا كلمات يا صاحبي طرف في القلب دي راكت وصعب عليك تشيلي همي اعطيني حقي وانتي الموس قصيه الحمي يورا القطبان عندي احباب ما عمري ما كنت كذاب ليلي معبي اكتئاب نضحك في نهاري صدقني ونعيش في عذاب نضحك في نهاري وفي ليلي نعيش في عذاب اه يا العذاب اه منك اه وراه صاحبي صحيح تحب تخرج تحب الغربة كذا ميرا الغربة ما هيش سهلة يورا القطبان عندي احباب ما عمري ما كنت كذاب ليلي ما بيك تياب اخزر صاحبي البلاصة اللي مصور فيها محليها صاحبي محليها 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 وعرفتك وين عرفت له تختار له البلاصة اللي باش تركب على الغناية وعلى الكليب وعلى اللحن وعلى الموسيقى نضحك في ناري صدقني ونعيش في عذاب بالك بنزيدك ما قدرتش بحاجة مفيدك ديدي ونديدك اليوم متصفوا وفيدك كانك حبيبة مع شريدك مها احزانك ردي الفرحة حلاوة عيدك طايح مرفوع قسمتينا كسرتي ضلوع في عيني دموع واجعني اللي مات بالجوع وصوت ولدك ما هوش مسموع ربوح بستون عشان درتو كان جانا بيوع لما ناس زيكم والعجلة الدورة رحمها ورسوا بيكم بالك بنزيدك ما قدرتش بحاجة مفيدك ديدي ونديدك سامحني رسمينك لحظة انا حاب نفهم كلمات بالك بنزيدك ما قدرتش بحاجة مفيدك ديدي ونديدك اليوم متصفوا وفيدك كانك حبيبة مع شريدك كانك حبيبة مع شريدك واو قوي احزانك ردي الفرحة حلاوة عيدك طايح مرفوع قسمتينا كسرتي ضلوع في عيني دموع واجعني اللي مات بالجوع وصوت ولدك ما هوش مسموع ربوح بستون عشان درتو كان جانا بيوع لما ناس زيكم والعجلة الدورة رحموها ورسوا بيكم العجلة دور يا صاحبي العجلة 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 ديما تدور كيما قال سانفرا قطعت جدور ما شميناش الغبرة زيكم بيعوا في السيور ما فقدتوش انتو خيكم قال ياسين عايشين زبور لو كانت ما بنخصات حبي ما تبكيش عاد ولدك في البحر مات الا في بلادي خلاص لا حجمان ريت الولاد كيفاش متبسم انا خاطر الغناية برجولية تمس أي واحد وأي شباب الشباب خاصة والجيل متاع تو تمسها برشا خاطر كلها تحب تخرج تمشي لوروب وكذا ميرا ولوروب ماهوش ساهل و شتنقولكم صعيبة لوروب صعيبة صعيبة برشا وزادة نزيدكم زيادة اللي ما يتيكش البرد من غير ما يمشي اللي مضاري بالشمس والدفاء من غير ما يمشي الحصيل الولاد الغناية صاحبي امسي كيلر اول مرة نسمع لك ما الغناية ما شاء الله تبارك الله مزيانة عالمية الحصيل شيخت عليه برشا وما تنسوش باش تعملوا كالسبسكرايب كيفاش تو الولاد كيفاش تو زلنا نوصل 10,000 اخا العباد الاخرى خير منا صحيح نهبط انا باش نهبط فيديو ميرو كي نهبط نهبط حاجة سمحة كان ماشي عجبتكم زادة قولوا لي في الكومنتير واللي عنده غناية واللي عنده حاجة يحب يسمعها وحبنا نعمل رياكشن ماذا بيا يحطها في الكومنتير ما تبخلوش علينا ما نبخلوش عليكم الحسين والولاد ما تنسوش باش تعملوا سبسكرايب تعملوا اشتراك وبربي اكلنا جوز اكلنا جوز واكلنا
راح اسيلو. نحبكم برشا، باي باي، سي يو نكست فيديو.